السلام عليكم. اتولد مالكوم إكس في 19 مايو سنة 1925 في مدينة أوماها في ولاية نبراسكا، وكان الرابع بين 8 أبناء. والد مالكوم هو إيرلي ليتل، كان قس معمداني وناشط سياسي في منظمة الجمعية العالمية لتقدم الذنوب. والدته لويز ليتل كانت من جزر الهند الغربية. الفترة دي كانت ذروة العنصرية في الولايات المتحدة، وكان نشاط أبوه السياسي بيعرضه لمضايقات وتهديدات من العنصريين البيض، واللي قتلوا 4 من إخواته الستة. فرحل لمدينة لانسينج في ولاية ميتشيغان في سنة 1928، وبعد عدة شهور أحرقت منظمة كوكلوكس كلان العنصرية منزل العيلة، فاتنقلت العيلة مرة تانية إلى ضواحي مدينة لانسينج. في سنة 1931 وكان عند مالكوم 6 سنين قتل والده بصورة وحشية على يد جماعة عنصرية بيضاء، ولكن السلطات ادعت بعد فترة إنه مات منتحر. قامت أمه اللي كان عمرها في الوقت ده 34 سنة بتربية أطفالها الثمانية، وترك بعض الأبناء دراستهم، وعملت الأم خادمة في بعض بيوت البيض. بدأت أحوال أسرة مالكوم إكس تتردى بسرعة ماديا ومعنويا. وفي ظل هذه الظروف القاسية، وفي سنة 1939 أصيبت أمه بانهيار عصبي ودخلت مصحة للأمراض العقلية. فقد الأطفال الثمانية الأب والأم، وأصبحوا أطفال تحت رعاية الدولة اللي قامت بتوزيعهم على بيوت مختلفة للتبني. التحق مالكوم بالمدرسة وهو عنده 5 سنين، وكان هو وعيلته الزنوج الوحيدين بالمدينة، وكان البيض بيطلقوا عليه الزنجي أو الأسود، حتى ظن مالكوم إن هذه الصفات جزء من اسمه. كان مالكوم لما بيعود من مدرسته بيصرخ وهو بيطلب الطعام، وبيصرخ عشان يحصل على اللي هو عايزه، وبيقول: لقد تعلمت باكرا أن الحق لا يعطى لمن يسكت عنه، وأن على المرء أن يحدث بعض الضجيج حتى يحصل على ما يريد. تردد أخلاق مالكوم وعاش حياة التسكع والانحراف، فتم طرده من المدرسة وهو عنده 16 سنة، وأودع في سجن الأحداث سنة 1941. استكمل تعليمه الثانوي وهو في السجن. كان مالكوم في الفترة دي شاب يافع وقوي البنية، وكان بعض البيض بيعاملوه معاملة حسنة، غير إن ده ما كانش كافي للقضاء على بذور الكراهية والعنصرية في نفسه. وبيقول إن حسن المعاملة لا تعني شيئا ما دام الرجل الأبيض لن ينظر إلي كما ينظر لنفسه، وعندما تتوغل في أعماق نفسه تجد أنه ما زال مقتنعا بأنه أفضل مني. تردد مالكوم على المدرسة الثانوية وهو في سجن الإصلاح. أما صفة الزنجي فكانت تلاحقه كظله. كان مالكوم إكس ذكي ونابه، تفوق على جميع أقرانه، شعر أساتذته بالخوف منه وأرادوا تحطيمه نفسيا ومعنويا. تخرج من الثانوية بتفوق وحصل على أعلى الدرجات بين زملائه، وكان بيطمح إنه يصبح محامي. كانت نقطة تحول في حياته بعد أن أخبره أحد المدرسين إن حلمه بالذهاب لكلية الحقوق بعيد كل البعد عن الواقع، ونصحه ألا يفكر في المحاماة لأنه زنجي، وألا يحلم بالمستحيل لأن المحاماة مهنة غير واقعية له، وأن عليه أن يعمل نجارا. كانت كلمات الأستاذ لها مرارة وقسوة على مالكوم، لأن الأستاذ شجع جميع الطلاب على ما تمنوه إلا صاحب اللون الأسود، لأنه في نظره لم يكن مؤهل لما يريد، فترك بعدها المدرسة ولم يكمل تعليمه. بعد خروجه من سجن الأحداث اتنقل مالكوم لبoston سنة 1941 عشان يعيش مع أخته غير الشقيقة إلى ليتل كولينز، ثم اتنقل إلى نيويورك للعمل بها في سكك الحديدية. كان عمره 21 سنة، وكانت نيويورك بالنسبة له جنة، خصوصا إنه كان بيعيش في حي هارلم. اتنقل بين الأعمال اللي كان بيعمل بها الزنوج، من نادل في مطعم لعامل في قطار لماسح أحذية، ولما استهوته حياة الطيش والضياع ومارس جميع أنواع الإجرام، بدأ في شرب الخمر وتدخين السجاير، وصل بيه الأمر لتعاطي المخدرات والاتجار فيها وسرقة المنازل والسيارات. عاد لوسطهم سنة 1945، اعتقل عدة مرات بتهمة حمل السلاح والسرقة، واتنقل بين عدة أعمال ووقع في جرائم مختلفة، وعاش 5 سنين في غفلة شديدة. وقع هو ورفاقه في قبضة الشرطة، وصدر بحقه حكم مبالغ فيه بالسجن لمدة 10 سنوات، بينما لم تتجاوز فترة السجن للبيض اللي شاركوا معاه عن 5 سنوات. وتم إيداعه في سنة 1946 في سجن تشارلز تاون، وفي عام 1948 تم نقله لسجن كونكورد. كتب لإخواته إنهم اهتدوا للدين الطبيعي، وإنهم جميعا أسلموا على يد إليجا محمد رئيس جماعة أمة الإسلام، ودعوه للإسلام. وكان من بعض أفكار هذه الجماعة إن البيض ليسوا إلا شياطين، وأن الله هو إله للسود فقط. كانت تلك الحركة بتنادي بأفكار عنصرية، فكان لديها مفاهيم مغلوطة وأسس عنصرية منافية للإسلام. أعلن مالكوم إكس إسلامه، وأصبح بيشارك في الخطب والمناظرات داخل السجن للدعوة إلى الإسلام. أكسبته هذه المناظرات قوة الحجة وفصاحة اللسان، وكان مالكوم صاحب كاريزما خطابية، حتى استطاع جذب الكثيرين للانضمام إلى هذه الحركة داخل السجن.
تم نقل مالكم لسجن نورفولك اللي بيحاضر فيه بعض أساتذة الجامعة من هارفارد وبوسطن، وفي مكتبة ضخمة بتضم عشرات الآلاف من الكتب والمجلدات. واتجه في سجنه للقراءة الشديدة والمتعمقة، وقرأ أيضا لمعظم فلاسفة الشرق والغرب، فغيرت القراءة مجرى حياته وانفتحت بصيرته على عالم جديد. فكان بيقرأ في اليوم 15 ساعة، وعندما تطفأ أنوار السجن الساعة 10 مساء كان بيقرأ على ضوء المصباح اللي في الممر حتى الصباح. صدر بحقه عفو وتم إطلاق سراحه بعد أن قضى بالسجن 7 سنوات، وخرج من السجن بآراء بتتفق مع آراء إيليجا محمد، وعمل في صفوف أمة الإسلام بيدعو للانضمام إليها بخطبه البليغة وشخصيته القوية. وكان مالكم من الأتباع المخلصين لأمة الإسلام. تأثر به كثيرون لخطابه المفوه ذو الحماسة الشديدة، وزع صيته حتى أصبح في فترة وجيزة إمام ثابت في مسجد ديترويت بعد أن كان مساعد إمام، فتفرغ تماما للدعوة، فكان وقته كله مسخر لها. نظرا لقدرات مالكم التنظيمية والقيادية والخطابية، تدرج مالكم ضمن الجماعة إلى أن أصبح الداعية الأول خلف مؤسس الجماعة في أمة الإسلام، بيدعو للانضمام لها بخطبه البليغة شخصيته القوية، حتى استطاع جذب الكثيرين للانضمام إلى هذه الحركة. واعتلى مالكم أعلى المناصب في هذه المنظمة إلى أن تقلد منصب المتحدث الرسمي للحركة، وبيرجع له الفضل في زيادة أتباع المنظمة من 500 شخص في عام 1952 إلى 30,000 شخص في عام 1963. غير مالكم اسمه من مالكم ليتل إلى مالكم إكس، وده كان إجراء معهود من قبل المنضمين لتلك المنظمة، وهو بيرمز للاسم الأخير اللي سلب منه بعد استعبادهم على يد البيض. تزوج مالكم في هذه المرحلة من إحدى فتيات أمة الإسلام بيتي شباز، واللي كان اسمها بيتي سنر، وكان له منها 4 فتيات. في نهاية عام 1959 بدأ ظهور مالكم في وسائل الإعلام الأمريكية كمتحدث باسم حركة أمة الإسلام، فظهر في برنامج بعنوان الكراهية التي ولدتها الكراهية، وأصبح نجم إعلامي انهالت عليه المكالمات الهاتفية وكتبت عنه الصحافة، وشارك في كتير من المناظرات التلفزيونية والإذاعية والصحفية. فبدأت السلطات الأمنية ومكتب المباحث الفيدرالي في مراقبته والتصنت على مكالماته التليفونية وزرع الجواسيس في الحركة. وكانت دعوة مالكم في تلك الفترة بتنادي على أساس إن الإنسان الأسود له حقوق إنسانية قبل حقوقه المدنية، وإن الأسود يريد أن يكرم كبني آدم، وألا يعزل في أحياء حقيرة كالحيوانات، وألا يعيش متخفيا بين الناس. في عام 1962 عين مالكم إمام قومي في منظمة أمة الإسلام، وفي 22 نوفمبر سنة 1963 تم اغتيال الرئيس الأمريكي جون كينيدي، وأصدر إلجا محمد أوامر لجميع الأئمة بعدم التعليق على مقتله. لكن مالكم خالف هذا الأمر وصرح بأن سلاح كينيدي قد ارتد إلى نحره وحصد ما زرعه، وهو أسرع مما توقع هو نفسه. عمد إليجا محمد لتجميد عضوية مالكم في المنظمة، وكانت الخلافات نشبت بينهم قبل ذلك بعدة شهور، فقدم مالكم استقالته من المنظمة وذهب في رحلة قام خلالها بأداء فريضة الحج. بالقدر اللي كان مالكم إكس منهمك فيه بالدعوة لأمة الإسلام، بالقدر اللي بدأت تثار حول مؤسس الجماعة إليجا محمد الأقاويل والشائعات. قيل إنه على علاقة بكل السكرتيرات اللواتي خدمنا في مكتبه، وإنه منغمس في علاقات جنسية غير شرعية. لكن سبب الانفصال التام بين مالكم وبين أمة الإسلام كان تصريح له بعد اغتيال الرئيس الأمريكي كينيدي، خصوصا أن الرئيس الراحل كان محبوب من قبل السود لتعاطفه معه. إجا انفصاله عن أمة الإسلام فعليا في عام 1964 وتكوينه لجماعته الخاصة المنشقة عن أمة الإسلام وسماها جماعة أهل السنة. عاش كل من مالكوم إكس ومارتن لوثر كينج في نفس الفترة، ولم يتقابلا إلا مرة واحدة في أكتوبر سنة 1964 في مؤتمر حول حقوق السود المدنية. كان كل واحد منهم خطيب ملهم لا تنقصه الشجاعة ولا الحجة ولا الفصاحة، وكانوا متقاربين في السن واغتيلوا في النهاية في فترة متقاربة. بدأ مالكم في طور جديد في حياته في سنة 1964، وتعجب من نفسه كيف يكون زعيم ورجل دين مسلم في حركة أمة الإسلام ولا يعرف كيف يصلي. بدأ في قراءة بعض الكتب في تعليم الإسلام وعن فريضة الحج، وأدى الحج في سنة 1964، وعلم أن الإسلام ليس دين الرجل الأسود فقط كما كان يعتقد، بل هو دين لكل البشرية. وقضى بمكة 12 يوم ورأى فيها المسلمين بيض وسود كلهم على قلب رجل واحد، وبينهم المساواة والمحبة، ولم يكن بينهم أي تمييز. فرأى الإسلام الصحيح وتعرف على حقيقته، وأدرك ضلال المذهب العنصري اللي كان بيعتنقه وبيدعو إليه. تعلم هناك الصلاة الصحيحة اللي كان بيجهلها تماما. وتأثر مالكم تأثر شديد بمشهد الكعبة وأصوات التلبية وبساطة وإخاء المسلمين
وبيقول في ذلك: في حياتي لم أشهد أصدق من هذا الإخاء بين الناس من جميع الألوان والأجناس. إن أمريكا في حاجة إلى فهم الإسلام، لأنه الدين الوحيد الذي يملك حل مشكلة العنصرية فيها، ورأى أن الناس متساويون أمام الله بعيدا عن سرطان العنصرية. وكتب من مكة المكرمة عن إسلام بلا فوارق أو ألوان. التقى مالكم في رحلة الحج بعدد من الشخصيات الإسلامية البارزة، وبعد هذه الرحلة غير مالكم اسمه إلى الحج مالك الشباز، ورأى في أسبوعين ما لم يره في 39 سنة، وخرج بمعادلة هي إدانة كل البيض بتساوي إدانة كل السود. وقال: لقد أوسع الحج نطاق تفكيري وفتح بصيرتي، فرأيت في أسبوعين ما لم أره في 39 سنة. رأيت كل الأجناس من البيض ذوي العيون الزرق حتى الأفارقة ذوي الجلود السود، وقد ألفت بين قلوبهم الوحدة والإخوة الحقيقية، وأصبحوا يعيشون وكأنهم ذات واحدة في كنف الله الواحد. هذه الصورة التي رآها في الحج غيرت مفاهيمه بإنشاء أمة مسلمة بتتكون من البيض والسود معا، وهو عكس دعوة جماعة أمة الإسلام. فعاد لأمريكا برسالة جديدة بيدعو فيها جميع الأعراق والأجناس إلى التعايش بسلام، وتابع نضاله ضد التمييز العنصري في أمريكا ونشر فهمه الصحيح للإسلام، وأعلن براءته من مبادئ حركة أمة الإسلام العنصرية. سافر مالكوم إكس ل 14 دولة، وقابل 11 رئيس دولة، وقابل شيخ الأزهر ومفتي مصر. وكانت جماعة أهل السنة بتدعو للدين الإسلامي الحق بصورته الصحيحة، وبنفس الحماس السابق المعهود عنه أخذ مالكوم في دعوة المسلمين السود وغيرهم للإسلام، وبدأ الكثيرون بيتركون جماعة أمة الإسلام وينضمون لجماعة أهل السنة. أصبح أعلى صوتا وأقوى حجة، فصار الحقد والضغينة في قلوب جماعة أمة الإسلام ومؤسسها، وبدأ رصيدها في الانحدار لتتخذ القرار بإسكاته عن طريق التهديد المتواصل أو قتله إذا اقتضى الأمر، وشن عليه حملة إعلامية جديدة لصد الناس عنه. ولم تكن هذه الأمور والتهديدات بتزيد مالكم إلا إصرارا ومواصلة للدعوة بين الناس. في 14 فبراير بعد صدور أوامر من أمة الإسلام بقتله، أضرموا النار في بيته لكنه نجا. وأخذت الصحف الأمريكية في شن حرب ضده ووصفه بأنه يريد أن يدمر أمريكا ويثير الثورة بين السود. والعجيب أن مالكوم عندما كان يدعو لدعوة أمة الإسلام ذات الطابع العنصري مجدته الصحف وفتح التلفزيون له أبوابه، وعندما بدأ يدعو للإسلام الصحيح والسنة الصحيحة هجموه وحاربوه. زاد مالكوم من نشاطه رغم التهديدات بقتله، وقال لأحد الصحفيين: أنا الآن أعيش زمن الاستشهاد، فإذا حدث ومت فإنني سأموت شهيد. أحجمت الصحف الأمريكية عن نشر أي شيء عن هذا الاتجاه الجديد، واتهموه بتحريض السود على العصيان. رد عليهم قائلا: عندما تكون عوامل الانفجار الاجتماعي موجودة لا تحتاج الجماهير لمن يحرضها، وإن عبادة الإله الواحد ستقرب الناس من السلام الذي يتكلم الناس عنه ولا يفعلون شيئا لتحقيقه. تم إعطاء الأوامر بقتل مالكوم إكس، وفي 14 فبراير سنة 1965 قامت مجموعة بإضرام النيران في بيته، إلا إنه نجا وعيلته من النيران. وفي 21 فبراير سنة 1965 صعد مالكوم لمنصة في قاعة مؤتمرات أودبون في مدينة نيويورك ليلقي محاضرة بيدعو فيها للإسلام. خلال المحاضرة نشبت مشاجرة مفتعلة في الصف التاسع بين اثنين من الحضور. التفت الناس إليها، وحاول الحراس الشخصيون لمالكوم السيطرة على الوضع، فاقترب رجل من المنصة وأطلق النار عليه وأصابه في صدره. بعدها تقدم رجلان آخران من المنصة وأمطروا مالكوم بوابل من النيران. أصيب مالكوم ب 16 رصاصة في صدره وتوفى في الحال. وتم القبض على القتلة اللي تبين أنهم من رجال منظمة أمة الإسلام، ولكنهم أنكروا أن يكونوا قد تلقوا أوامر من إيليجا محمد بقتل مالكوم إكس، وقالوا أنهم فعلوا ذلك من تلقاء أنفسهم. علق إليكس هيلي كاتب سيرة مالكوم بأن الوضع كان غير آمن وكانت هناك مؤامرة مدبرة. كانت وفاة مالكوم إكس نقطة تحول في سير حركة أمة الإسلام، تركها الكثيرون والتحقوا بجماعة أهل السنة. وبعد شهر واحد من اغتيال مالكوم إكس أقر الرئيس الأمريكي جونسون مرسوم قانوني بينص على حقوق التصويت للسود، وأنهى الاستخدام الرسمي لكلمة نيجرو، وهي كلمة إنجليزية بتعني الزنجي وبتعتبر إهانة في الغالب، واللي كانت بتطلق على السود في أمريكا. بيعد مالكوم إكس من أهم قادة الحركة التحريرية، رغم أن فترة نشاطه السياسي لا تتجاوز 10 سنوات، وشكلت أفكاره مكون أساسي لا غنى عنه من مكونات نضال السود في أمريكا. وأمضى مالكوم إكس السنوات الأخيرة من حياته وهو بيقابل الكاتب الأمريكي إليكس هيلي وبيخبره بقصة حياته، وصدر الكتاب عام 1965، وبيعتبر الكتاب من الكتب المؤثرة في تاريخ الأمريكي الأسود بعنوان السيرة الذاتية لمالكوم إكس.
تم عمل فيلم عن السيرة الذاتية لمالكوم إكس في سنة 1992، وهو أول فيلم غربي بيتم تصوير بعض مشاهده في مكة، وتم تصوير بعض المشاهد في أمريكا ومصر وجنوب أفريقيا والمملكة العربية السعودية. وفاز الممثل دينزل واشنطن اللي جسد شخصية مالكوم إكس بجائزة أفضل ممثل. في بعض الولايات في أمريكا تم اختيار يوم 19 مايو ويوم ميلاد مالكوم إكس من كل عام عطلة رسمية تخليدا وتكريما لمسيرته، زي واشنطن، ولاية كاليفورنيا، ولاية جورجيا. مسجد رقم 7 في حي هارلم في نيويورك، وهو أول مسجد مارس فيه مالكوم إكس الدعوة للإسلام. وفي عام 1965 وبعد اغتيال مالكوم إكس تم تفجير المسجد وتدميره تماما، لكن تم إعادة بنائه من بعض المسلمين في الحي، وتم إطلاق اسم مالك الشباز تكريما وتخليدا لجهود مالكوم إكس. وفي عام 1972 تم إطلاق اسم مالكوم إكس على مدرسة للتعليم الثانوي في ولاية نيو جيرسي تكريما وتخليدا لسيرته وجهوده. وفي عام 1969 تم إطلاق اسم مالكوم إكس على كلية في مدينة شيكاغو تكريما لجهوده ونضاله في سبيل العدالة الاجتماعية وحقوق السود في التعليم والتجارة والمساواة والكرامة. دائما مرحبا بكم، ودمتم بخير.